اهلا بالشاركس. النهارده هشرح لكم فكره مشروع جديد ما بين التكنولوجيا والادفرتايزنج. الفكره ان المشروع ده اكسباندبل في كل حته في العالم من غير ما تحتاج تفتح في كل بلد في العالم، وفي نفس الوقت الريفينيو ستريمز بتاعته اللي بتيجي عنده 4 ديفرنت ريفينيو ستريمز، فلوس هتيجي منها. والفكره سهله ودوبل وفي وقت قليل ومش محتاجه ماركت انتري صعب، بس هي متقسمه جزئين. اوكي، الجزء الاولاني هيبقى سهل جدا، الجزء التاني هو ده اللي هيبقى بيجيب الفلوس اكتر. اوكي طيب، ايه الفكره؟ تخيل ان انت داخل فرح فلقيت كيو ار كود، فرحت طلعت الموبايل فتحت الكيو ار كود. اي صوره هتاخدها في خلال ال3 ساعات اللي جايه هتتابلود على سيرفر معين، مش حضرتك بس، حضرتك وكل المعازيم. دول هيروحوا لمين؟ لصاحب الفرح. طيب كده صاحب الفرح عرف يجمع كل الصور. طب ده لغايه هنا التكنولوجيا سهله والموضوع طبيعي وسيرفيس لذيذه، بس ده ما ياكلش عيش. اوكي، فاحنا عندنا حاجه مهمه جدا دلوقتي، بقى في اي من جوجل بيعمل اديتنج للصور بروفيشنالي على حسب ما انت بتختار. يعني بيبقى عندك اوبشنز كتيره قوي وتقدر تختار منهم، وعاملين له حاجه اسمها اي بي اي، فانا اقدر استخدم الاي بي اي ده عندي في الابلكيشن بحيث ان صاحب الفرح يعمل اديتنج للحاجات دي. طب وايه كمان؟ وفيديو الفرح بقى فيه اسمه ايه ده، ابلكيشنز فيديو، وفي كتير قوي بتقدر تعمل كومبايليشنز ما بين الفيديوز بحيث ان يبقى عندك فيديو الفرح. ده سيمبلي الفكر، بس مش ده البيزنس. اوكي، الفكره كلها ان احنا نقدر نجمع صور او محتوى ونظبطه ونخليه افيلبل تو يوز. يعني ايه؟ يعني دلوقتي هنيجي نتكلم اليوزابيلتي بتاعت اليوزر العادي في يومه. اليوزر العادي خارج مع اصحابه، دي الابلكيشن هتبقى ببلاش. يلا يا جماعه كيو ار، وكل الصور اللي هناخدها في الخروجه هتتابلود، بحيث ان الواتساب بيقلل الكواليتي لا، ولو حد فيهم عاوز يعمل لها اديتنج للفيديوز والصور ويبقى عنده كونتنت ينزله على السوشيال ميديا هيضطر يدفع شويه، لكن البيز بتاعه هيبقى ببلاش. اوكي، فكميه الكونتنت كرييترز مش طبيعيه. طيب بس هل ده ريفينيو ستريم الاولاني؟ ده اصغر ريفينيو ستريم، ده انا ما ببصلوش اصلا. ليه؟ لان انا عاوز الناس تستخدمه اكتر، فمش عاوز اطلع منهم فلوس، بالعكس ده انا ممكن اخلي لهم كم مره في الشهر ببلاش لان انا عاوزهم يستخدموها. طيب نبتدي نخش بقى على الريفينيو ستريمز اللي بجد، الحاجات الفلوس اللي هتيجي بجد. الكافيهات والمطاعم دول عندهم أزمة عالمية، ما يقدرش يعمل كونتنت للسوشيال ميديا عشان هيجيب شركة ب20,000 جنيه وهيعمل إعلانات ب20,000 جنيه، ولسه أصلا هو عاوز يشغل المطبخ بتاعه وعاوز يعمل إعلانات عشان الشيشة بس وعاوز يعمل مش عارف إيه. طب ده عنده الدنيا صعبة جدا وعنده أكل كتير قوي، فلو قعد يعمل الأكل ده وشركة السوشيال ميديا تيجي تقول له لا احنا عاوزين نصور، وبعد كده لا فيديوجرافر بقى عشان يعمل لي فيديو جامد، ويلا بقى نبوستو يا جماعة، فلوس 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 فلوس. اوكي طيب ايه الالترناتيف؟ هو مجرد هيخش على الابلكيشن يفتح كيو ار كود. اليوزرز العاديه اللي هي اوريدي بتستخدم الابلكيشن هتشوف ان في كيو ار كود هناك بتاسكس. يعني ايه بتاسكس؟ يعني اما تخش المكان هتتصور مع اللوجو، في ديسكاونت على اسمه ايه ده، على ايتم معين، بس هتعمل فيديو بعد الاكل وقبل الاكل لشكل الطبق وهو متقدم، وفيديو عجبك ولا لا. ده ليه مكاسب مهوله. اول حاجه ان صاحب الكافيه اسمه ايه ده او المطعم لم كونتنت وكونتنت حقيقي، مبدئيا هيعرف ايه اللي محتاج يحسنه وايه اللي مش محتاج يحسنه. تاني حاجه هو هيبقى اسمه ايه ده بياخد الحاجات دي ويقدر يشترك في الايديتنج بتاعت الصور او الايديتنج بتاعت الفيديوز، وبال اسمه ايه ده باللوجو بتاعه بالكالرز بتاعته بكل الكلام ده كله هيبقى تيكن انتو كونسيدريشن بالاي اي وبمبالغ هبله. واحنا هنكسب برسنتج من التشيك. ليه؟ لان اي سيشن هتتفتح هيبقى فيها اوبليجيشن ان اليوزر يصور التشيك، والا مش هيعرف ياخد ديسكاونتس تانية. فانت بكل بساطه انت بتلعب لعبه هبله جدا، ومحتاجتش ان انت تحط ايكويبمنت عند اي حد. يعني كافيه في اسبانيا هيفتحها بكره، واحد في امريكا هيفتحها بكره، مش مشكله، خلاص هو سيرفرز. طيب اوكي، في ريفينيو ستريم كمان، في ريفينيو ستريم كمان. اي لايف ايفنت، اللايف ايفنتس بيتاخد فيها فوتج لايف زي ماتش كوره. طيب تعالى نبص على الموديل من الحته دي، هنروح على استاد زي برشلونه نعمل معاهم تعاقد. يا جماعه الكيو ار كود ده بيتحط، كل الجماهير دي هتخش لمده 3 ساعات، كل الصور والفيديوز والكلام ده كله هيبقى عندنا على البلاتفورم من الناس انت مش عارف تجمعه منهم اصلا، وبتقعد تدور على الهاشتاجز وحالتك بالبلد.
طيب انا سهلت لك ده. تاني حاجه عندك الايديتنج وعندك الفيديوز، بس هنا في تويست. ايه التويست؟ ان اللي دخل الماتش وصور من حقه ان هو يكسب من المحتوى بتاعه لو لقط حاجه جامده، لقط خناقه بقى وهيبيعها للصحافه، لا لقط اسمه ايه ده جون جامد من انجل جامده فعاوز يبيعه لبرشلونه. طبعا هتبقى اسمه ايه ده البلاتفورم مودريتور ان هو بياخد كات صغيره. طبعا كميه الصور وكميه الفيديوز وكميه المحتوى طبعا هيبقى فيه جنريشن فلوس كتيره قوي في الحته دي. طيب هل البروجكت ده تكنولوجي وايز صعب يتعمل؟ لا. ليه؟ الباك اند سهل جدا لان انت مش معتمد على حاجات كتير غير الابلود والداونلود. هو في حاجه اسمها اي اوز كتير. يعني ايه؟ انبوت واوتبوت، في ريكوستس كتيره طول الوقت. اوكي، بس الموضوع كتكنولوجي سهل جدا. طيب هل في اي يعني الانتجريشنز دي اللي هي انتجريت مع جوجل اللي هو الحاجه بتاعت الاي اي وحاجات الفيديو، ده بياخد وقت قد ايه؟ 3 اسابيع ماكسيمم مع الاثنين في نفس الوقت. فانت عندك بروجكت يقدر يبقى اب اند راننج في حوالي شهر ونص، ومش محتاج تبقى كونفايند باي بلد، مش فارقه افتح من اي بلد. الفكره كلها ان مصاريف، عندك مصاريفين في الكاش فلو صعبين. ايه هما؟ السيرفرز. ليه؟ لان انت عشان تعمل بروجكت زي ده وعاوزه يبقى ينجح محتاج كاباسيتي كبيره قوي في الباك اند. فانت طبيعي ان انت هتعمل ايه؟ هتعمل هوستنج على اي دبليو اس امازون، وهتاخد من عندهم باكجز سواء بقى في السيرفرز كهوستنج او كستورج. الاي اوز بتاعتك هتعد كل ما الناس تستخدم اكتر. طيب وعندك راننج كوست كمان، الاي بي ايز بتاعت جوجل دي مش ببلاش، انت بتدفع على الاستخدام، بس انت طبعا احنا حاسبينها بحيث ان انت تكسب اكتر ما اليوزرز بتستخدم. وبعد كده عندك الاي بي اي بتاع الفيديوهات ده برضو بفلوس على حسب الاستخدام. فهو كلها يا اما هتبقى اشتراكات ما بين صحاب الكافيهات ان كل شهر ليه مره مثلا او مرتين يعمل فيديوهين ومثلا 30 صوره، وات ايفر الكونتنت اللي ينفع له السوشيال ميديا. ممكن نزودها ان احنا نحط له بقى كونتنت رايتنج على حسب البلد وعلى حسب الحاجات دي، وده سهل مش صعب، ده ممكن يبقى اي اي ايجنت اصلا ده يتعمل دلوقتي. طيب ففي التكنولوجي الدنيا سهله. الماركتنج هو اللي صعب لسبب لان انت اونلاين، مش هتبقى اون جراوند في اي حته. ليه؟ لان كميه الناس اللي محتاجاها كتير قوي، وانا اهملي ان انا اريتش عدد ناس اكبر والناس تستخدمها. ليه؟ لان انت لو الناس في الطبيعي بتاعها بقوا يستخدموها انت ممكن تقلبها سوشيال ميديا بعد كده. بقى عندك كونتنت، بقى عندك اماكن، بقى عندك بيرشيس باور، بقى عندك داتا مهمه جدا تقدر تتحكم. فدي تنتشر في العالم كله بالستيجز دي. يبقى انا بدي اليوزرز الطبيعيين ان هم لو خارجين خروجه 10 15 واحد، يلا يا جماعه الصور اتابلودت من غير ما بتلوز كواليتي، من غير اي حاجه، وهيبقى طبعا في اكسسبيليتي وباسوردز وكل الكلام ده. وفي نفس الوقت لو انتوا بقى عاوزين اديتنج وكده هتدفعوا كانديفيدوالز، لا مش عاوزين الكلام ده خلاص، انتوا بس بتجمعوا تمام فور فري. اللي عندهم افراح، عندهم ايفنت، واحد في انجلترا عاوز يفتح ايفنت دلوقتي 3000 واحد، بس هو عاوز 300 كيو ار كود، انا دول اللي بس اللي هصور. هيطبع كيو ار كود من الساعه كذا للساعه كذا، واحد هيخش تك تك خلاص الحاجه بتتابلود، دافع واخد باكج مثلا اديتنج 100 صوره وفيديوهين، صباح الفل بقى عنده الكونتنت بعد ما خلص الايفنت في لحظتها، يقدر يبوستو على السوشيال ميديا، يقدر ده كله بيوفر كميه فلوس للكونتنت كرييشن مش طبيعي. فالفيلد ده طبعا ارقام عاليه جدا لدرجه ان هي تحس ان هي هزار. يعني عارف ليه؟ لان انت بتاخد برسنتجز في الكافيهات والمطاعم والحاجات دي. وبلس في اخر حاجه اللي هو مع الاف ام سي جيز، سوري مش اف ام سي جيز، الفاشن اندستري. الفاشن اندستري كل الستات بتخش الفيتنج روم تك صوره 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 صوره. طب يا استاذه لو احنا عملنا انسنتيف كمكان ان انت تبقي والله الصوره دي عاوزه تاخدي بيها ديسكاونت، اتفضلي 10% مثلا، بس تدينا صوره باربع اطقم، خمس اطقم، ست اطقم. فالصور اللي هي مرميه في الموبايل بقى ليها لازمه، فانت ساعتها بتاخد بيها ديسكاونت. فده بيعمل انجيجمنت. اوكي، ده وجهه نظري. البروجكت سهل كتنفيذ لان هو شهر ونص. الماركت ما فيهوش تكنولوجي بارير، في فلوس بارير كبير جدا، وفي كونكشن بارير عالي جدا. وطبعا الاكسبكتد النيد لبروجكت زي ده $1,000,000. ليه؟ احنا بنتكلم ديفلوبمنت مش اقل من $200,000 بمينتننس بتاعه السيرفرز على حسب البروجريشن اللي احنا حاطينه من عدد الناس اللي هنكسبهم ده على اول سنه.
الباقي كله عندك بقى ماركتنج وبلاد، وعندك كميه يعني حاجات مش طبيعيه في الحته دي. طبعا اليو اي واليو اكس ده ما بنتكلمش فيه لانه بقوا سهل جدا. اليوزر انترفيس واليوزر اكسبيرينس سهلين. هي هتبقى عباره عن اكنها كاميرا اب وفيها ماب، بس ما فيش اي حاجه تانية. والفولدرز بتاعتك بخروجاتك، بالاماكن اللي رحتها، بالديسكاونتس اللي خدتها، بانت وفرت قد ايه، بحياتك عامله ازاي، باصحابك الكومن، بان الطبيعي بتاعك. خلاص، ما انا بقيت عندي ترند، لان انت تقريبا بتاخد صوره كل ما تروح اي حته، سواء بقى جامعه، سواء بيت، سواء الحاجات دي. الصور دي ليها معنى، اوكي، كداتا ممكن ناس تعملها اوبن، ان انت يقدر الاي اي يستخدمها عشان يتعلم، او يبيعها عشان فيها مثلا وراه الهرم، او whatever الحاجات دي كلها، او يخليها برايفت، لا ده ليه واصحابه محدش يقدر يبص عليهم. anyway، لو عجبكم البروجكت قولوا لي. لو هتقولوا لي انه وحش، تمام برضو مفيش مشاكل. انت اوت انا اوت. يلا سلام.